بجد يا ماما؟ في ايه حمامتي كويسه؟ كويسه، بتكلمي في حاجه خاصه. خاصه؟ ايوه. عايزه خاصه؟ اوبا اوبا، تعملي سلطه؟ بس يا فيلم سلطه ايه يا لهوي؟ في ايه؟ انا بحب خاصه. ماشي حاضر. ما انا بحب أيوة. خاصه، انا عايز خاصه يا بنت. خلاص ماشي يا فيلم. ايوه يا ماما. ازاي؟ say it one more time يا مش فيلم. عايز مش عايز كلام صعب يا شو. كلام صعبة ووحشة. انت رائعة. ايه ده؟ رائعة. زي انا عايز رجع. بجد ده انت عايز ترجع من كلمه صح. لكن مش عايز ترجع بالصربي. كلمتين بالصربي دول اللي عايزين ترجيع. كلمه انا عايز خرانه وصرمه. هاكلك لا لا خرانه لا لا. وهاكلك صرمه. انت فاهم غلط. انا يعني اكل مش كاكا. والصرمة ده ماشي، مش طب جزمة. ماشي، اكل يعني في إيه؟ خرانه بس ومحشي في يعني ايه مشكلة؟ صرمه. انت قول كده صح، انت مش فاهمة انا اقول ايه. انا بتكلم بالكلام صوت وحشة. رائع. انت هنا عيلة رائع. ايه ده؟ انت ده عمرك ده شفت ده ده مصري؟ ده صوت حلو. ده رومانسي قوي. انت انت عمرك رائع يا بت. انا عايز رجع، مش عايز الكلام ده وحش. انت مالك؟ نعم. انت مالك يا حبيبتي؟ مفيش، باكلك. مفيش ايه يا بت؟ مفيش ايه؟ انت مالك؟ انت مالك؟ يقول لك انجل. اسمها ملاك مش ملك يا بطيخه. ماشي، مش هي. مش هي. مش ممكن والله.